بكم معايا في هاد لا فيديو جديده. ان شاء الله غادي تكون هذه اخر بارتي بور ليكسبليكاسيون ديال الدرس ديال لا لوجيك. في هاد لا بارتي ان شاء الله غادي نشوفوا لي ريزونمون اللي بقاو لينا بور ديتيرميني لا فيريتي دون بروبوزيسيون، حيت كما كنعرفوا لا فيريتي دون بروبوزيسيون اسكي لي فري او فوس، فهي كتحدد اعتمادا على دي ريزونمون. شفنا في لا فيديو اللي فاتت 3 ريزونمون وبقاو لينا جوج. نبداو بلو ريزونمون بار لا ديجونكسيون دي كا. المعنى ديالو بالعربيه هو البرهان بفصل الحالات. يعني باش نبرهنوا على واحد بروبوزيسيون اسكي لي فري او فوس كنعطيو حالات. هاد الحالات هادو كيتحدوا على حسب لا بروبوزيسيون اللي عندنا. يعني ما نقدرش نعطيكم واحد لا ديفينيسيون اكزاكت، حيت كل بروبوزيسيون شنو الحالات اللي كتقبل. هادشي كله ما نقدروا نفهموه الا باكزامبل. داكشي علاش اختاريت واحد ليكزامبل اللي هو بلو سامبل باش تفهموه مزيان وتفهموا مزيان هاد لو ريزونمون باغ لا ديجونكسيون دي كا. بطبيعه الحال لي زيكزامبل اللي هما بلو كومبليكي ولا غتزيدوا نفهموا بهم مزيان هاد لو ريزونمون هذا غنديرو ان شاء الله في لا فيديو اللي خاصه بالتمارين والامتحانات. نبداو على بركه الله ونشوفوا ان شاء الله هاد ليكزامبل هذا كيفاش غادي نتعاملوا معاه. لا بروبوزيسيون ديالنا كتقول quel que soit x appartient à R, يعني quel que soit x un nombre réel, on a x à la puissance 2 supérieur ou égal à 0. هاد البروبوزيسيون est-ce qu'elle est vraie ou fausse؟ كيفاش نقدروا نعرفوها vrai او لا fausse؟ غنستعملوا لو ريزونمون ديالنا. قالوا لينا كيف ما بغى يكون x من R، كيما بغى يكون x واحد العدد اللي هو حقيقي، وكما كنعرفوا R كتضم لنا جميع الاعداد، يعني الاعداد اللي فيهم الفاصله والاعداد اللي ما فيهمش الفاصله والاعداد السالبه والموجبه. فان x à la puissance 2 supérieur ou égal à 0. هنا عندنا supérieur ou égal à 0 c'est-à-dire شي حاجه عندها علاقه مع الاشارات. فوا نشوفوا شي حاجه عندها علاقه مع الاشارات نعرفوا باللي لي كا ديالنا غيكونوا حتى هما عندهم علاقه مع الاشارات. يعني بما انهم قال لنا انها تكون موجبه، فاحنا الا شفنا مزيان في هاد البروبوزيسيون هذه عندنا شنو؟ عندنا x à la puissance 2 تكون اكبر من او تساوي صفر. وشنو عاطينا هما؟ x فين كاينه؟ x ريال. يعني لو كان الاول ان هاد x هذه تقد تكون نيجاتيف وتقد تكون بوزيتيف. يعني غنشوفوا الحالات بجوجهم، سواء x غادي تكون نيجاتيف سواء x غادي تكون بوزيتيف. ركزوا معايا مزيان. قالوا لينا بلي x على بويسونس 2 راها موجبه. واش فغي او لا فوس؟ باش نقدروا نعرفوا واش هي فغي ولا فوس حنا باش خدامين ب x فين كاين في r. هاد الاكس هذا يقد يكون موجب ويقد يكون سالب. على اساس هاد الشيء غادي نعرفوا واش x اس 2 غادي تكون موجبه ولا غادي تكون سالبه. يعني دابا حنا شنو درنا؟ اختارينا جوج ديال ليكا، جوج ديال الحالات x فيهم يا اما غيكون موجب يا اما غيكون سالب. يعني هذه كتعتبر هي لو بروميير كا وهذه كتعتبر هي لو دوزيام كا. فوالا، يعني لو كا الاول ولو كا الثاني غندرسوا في هاد لا بروبوزيسيون. الا لقينا بلي هاد لا بروبوزيسيون هادي صحيحه في هاد لو كا وهاد لو كا، يعني هاد لا بروبوزيسيون اي لي فري. الا لقيناها غلطه في هاد لو كا وصحيحه في هاد لو كا، هاد لا بروبوزيسيون غلطه. الا لقيناها غلطه هنا وغلطه هنا بطبيعه الحال تكون غلطه. يعني الا كانت يعني ما تحققش لينا لا بروبوزيسيون غير في كا وحده، يعني لا بروبوزيسيون راها فوس. الا تحققت لينا فيهم بجوجهم الي فري، الا ما تحققت لينا في حتى شي وحده فيهم راها فوس بطبيعه الحال. شنو كيقولوا لنا هنا؟ x سالبه. لو كان الاول x سالبه، x سالبه شنو لا بروبوزيسيون اللي عندنا هنايا؟ x à la puissance 2. x à la puissance 2 اش كنعرفوا ليها؟ مثلا كان عندنا واحد العدد سالب مثلا ناقص واحد ودرنا ليه لا بويسونس
يعني رجعناه أس 2 كيفاش كيولي موجب. يعني واخا تكون اكس سالبه فلا بويسونس ديال لا درنا ليها ا لا بويسونس 2 كيفاش غادي تولي موجب. يعني في هذه الحاله هذه لو بروميير كا كيفاش داير هاد البروبوزيسيون فغي. شفنا الحاله الاولى مني حطينا اكس سالب ورفعناه على بويسونس 2 ولا موجب، سيتادير الي فغي. يعني شي حاجه اللي بسيطه ما نحتاجوش نبرهنوا عليها. اكس اكبر من او تساوي صفر، سيتادير اكس بوزيتيف. الا كان اكس بوزيتيف ورفعناه اس 2 كيفاش كيبقى بوزيتيف. يعني الا درنا اكس على بويسونس 2 غيبقى اكس بوزيتيف. يعني حتى هاد الحاله هادي كيفاش خرجت لنا لا بروبوزيسيون الي فغي. دونك هاد لا بروبوزيسيون كامله اللي هي quel que soit x appartient à r x à la puissance de supérieur ou égal à 0, c'est une proposition vraie. Comme ça. بكل بساطة. يعني دائما كتوضع لي كا بحال هكا، كتقول بروميير كا اون دوزيام كا. ولكن كيما قلت لكم هاد لي كا هادو على حساب شنو عندهم. الا شفتوا اون فوا غادي تشوفوا في لا بروبوزيسيون ديالكم اصغر من صفر اكبر من صفر، يعني عندكم انيكواسيون، هذه سي اون انيكواسيون. اون فوا يكون عندكم انيكواسيون عرفوا راسكم غادي تخدموا بالاشارات، غادي تخدموا باصغر من صفر اكبر من صفر، غادي تخدموا بعدد سالب بعدد موجب. وليكا راهم كيختلفوا على حساب لي بروبوزيسيون اللي عندنا. هذا هو لو غوزونمون باغ لو ديجانكسيون دي كا. هاد الغيزونمون هذا على حساب كيكون صعيب على حساب ليكزامبل اللي كاين فيه، يعني على حساب البروبوزيسيون اللي تحطات لينا. يعني الا تحطات لنا بروبوزيسيون صعيبه راه غيكون صعيبه باش انا نوصل للنتيجه، ولكن الا تحطات لنا بروبوزيسيون اللي هي بسيطه راه حنا ساهل باش غنوصلوا للنتيجه. يعني على حساب البروبوزيسيون ما نقدروش نعرفوا هاد الغيزونمون هذا اسكيلي سامبل او ديفيسيل الا بلا بروبوزيسيون اللي غادي تحط لينا. وان شاء الله انا في الحصه ديال التمارين غادي نحاول نعطيكم لا بلوبار دي كا اللي كيتحطوا. كنتمنى ان شاء الله هاد الغيزونمون هذا يكون واضح لكم. غادي نشوفوا دابا لو ديرنيير غيزونمون عندنا في الدرس اللي هو لو غيزونمون باغ ريكورونس اولا البرهان بالترجع. هاد الغيزونمون هذا كيعتمد على واحد البرانسيب. فهاد البرانسيب كنمروا من 3 ايتاب pour déterminer la vérité d'une proposition est-ce qu'il est vrai ou faux. c'est-à-dire الا تعطاتنا واحد لا بروبوزيسيون اللي خصنا نحدوا لا فيريتي ديالها بهاد الغيزونمون هذا، فاحنا مطالبين اننا نمروا من هاد لي زيتاب هادو. نبداو على بركه الله ونتعرفوا على هاد البرانسيب هذا. اول حاجه ديك لا بروبوزيسيون اللي غادي نحدوا ليها لا فيريتي ديالها، هذاك لانكونو اللي كيكون فيها خاصو يكون appartient l'ensemble n. يعني دائما اي بروبوزيسيون غادي تحط لكم غادي تكونوا مطالبين انكم تحدوا ليها لا فيريتي بهذا الغيزونمون هذا لو غيزونمون باغ ريكورونس، غادي يكون داك لانكونو اللي فيها ان نومبر اونتيي ناتوريل. يعني غادي يكون العدد المجهول اللي فيها هو واحد العدد صحيح طبيعي. والاعداد الصحيحه الطبيعيه كما كنعرفوا كتبدا من 0 1 2 3 كيكونوا فيها غير الاعداد اللي ما فيهمش الفصيله والاعداد الموجبه. يعني اول حاجه نكونوا عارفينها ان كاع لي بروبوزيسيون اللي غنحدوا ليهم لا فيغيتي ديالهم بهاد لو ريزونمون هادو غادي يكون الان اللي فيهم ينتمي الى المجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه، يعني لونسومبل ان. دابا غنشوفوا لي زيتاب كيفاش نقدروا نتعرفوا على لا فيغيتي ديال هاد لا بروبوزيسيون. مثلا هاد لا بروبوزيسيون اي لي فري. pour montrer qu'elle est vraie ها هما لي زيتاب اللي غادي نمروا منهم. يعني pour montrer que la proposition اللي عندنا est vraie، اول حاجه كنديروا on montre que p de n0 est vrai. يعني باش تكون هاد لا بروبوزيسيون فري اول حاجه خاصنا
خاصنا نبينو نبرهنو باللي هاد لا بروبوزيسيون هادي الا شدينا الان اللي فيها وعوضناه بان زيرو فهي غتكون فري. شنو هو ان زيرو؟ حنا كيما كنعرفوا هاد لا بروبوزيسيون هادي الان اللي فيها فين كينتمي المجموعه ان. المجموعه ان دابا هذه هي لونسومبل ان مثلا عندنا لونسومبل ان كيما قلنا لونسومبل ان باش تبدا كتبدا بلو زيرو وحنا غادي من لو زيرو وحنا غاديين يعني غاديين نحو ان زيرو ان دو تخوا كاتر سانك وحنا غاديين حتى الان ما لا نهايه من الاعداد. مني كنقولوا بي دو ان زيرو يعني هذيك الان اللي عندنا غنعوضوها بزيرو حيت اول عدد عندنا في المجموعه ان هو زيرو. يعني دائما غتعوضوا ان بزيرو، غتمشيو لهذيك لا بروبوزيسيون اللي عندكم وغتعوضوها بزيرو. الا عوضتوها بزيرو ولقيتوها بلي هي بصح فغي، مثلا كانت عندكم ديك لا بروبوزيسيون كتساوي 3 ومشيتو عوضتو ان بزيرو وحسبتو كلشي ولقيتوها كتساوي 3 فهذيك لا بروبوزيسيون الي فغي. ما لقيتوهاش كتساوي 3 الي فوس. يعني لما لقيتوهاش كتساوي 3 سيتادير الي فوس، سيتادير هاد لا بروبوزيسيون كامله فوس، يعني بلا ما ندوزو لي زيتاب الاخرين. ولكن اون سوبوز كو عوضتو ان بزيرو ولقيتو بلي لا بروبوزيسيون فغي، دوزو ليطاب الثاني. يعني الا ما تحققش لنا الشرط الاول هذا كيتعتبر بحال الشرط الاول، هذا سي ان كونديسيون. هاد الكونديسيون هذا لما تحققش لينا فاحنا بلا ما ندوزو لي كونديسيون الاخرين صافي نقولوا هاد لا بروبوزيسيون الي فوس. ولكن لا تحقق لينا سيتادير هاد لا بروبوزيسيون يعني الي فغي ونكملوا نزيد. ولكن هاد الكونديسيون دابا ما كافيش، يعني باش اننا نثبتوا بصح انها فغي خصنا ندوزو نكملوا هاد لي كونديسيون اللي بقاو لينا. ثاني حاجه on suppose que P de n est vrai، يعني كنقولوا افتراضا on suppose يعني كنفترضوا كنوضعوا افتراضيه كنقولوا on suppose بحال هكا كتكتبوها عندكم هكا في لا فوي ديالكم on suppose que P de n est vrai. P de n هي ديك لا بروبوزيسيون اللي عندكم، لا بروبوزيسيون اللي مكتوبه لكم خصكم تكتبوها تقولوا on suppose que هاد لا بروبوزيسيون هادي est vrai. يعني كنديروا افتراض، حنا دابا ما حددناش واش هي فغي ولا لا، هي كنقولوا افتراض لنفترض انها صحيحه، كنفترضوا انها صحيحه وكنكملوا كنفترضوا بلي هي صحيحه وكنبرهنوا يعني اون مونطر كو بي دو ان بلس 1 اي فغي. يعني كنفترضوا بلي بي دو ان فغي. وشكون اللي خصنا نبرهنوا عليه؟ خصنا نبرهنوا بلي بي دو ان بلس 1 اي فغي. يعني كتمشيو في ديك لا بروبوزيسيون اللي عندكم وكتعوضوا ان بان بلس 1. ان بلس 1 سيتادير فين ما غتلقاو شي ان في هذيك لا بروبوزيسيون اللي عندكم غتعوضوها بان بلس 1. تعوضوها بان بلس 1 وغيسهل عليكم ديك الساعات انكم تحدوا الحقيقه ديالها، يعني لا فيغيتي ديالها. فاحنا ما درنا هاد ليطاب هادي الا هاد ليطاب راه سهل، يعني باش انك تعوض ان بان زائد 1 راه سهل من انك تخدم بان. وباش تفهموا مزيان شنو المعنى ديال هاد ان زائد 1، مثلا الا كانت عندنا ان هي 3 شنو غتكون ان زائد 1 هي 4. يعني نتوما مفروض ما تبرهنوا على داك العدد اللي عندكم، كتبرهنوا على العدد اللي من موراه صافي. هذا هو المعنى ديالها. ما حطيتش فيه دي زيكزامبل حيت كاع لي زيكزامبل خاصهم الخدمه بزاف وخاصهم الوقت وما بغيتش لا فيديو ديالي تجي طويله. داكشي علاش ان شاء الله تسناو لا فيديو جديده اللي غادي نحط فيها لا بلوبار دي زيكزامبل ديال هاد لا ريزونمون هذا. يعني غتشوفوا جميع انواع لي زيكزامبل تقريبا اللي كيتحطوا. يعني انا راه حطيت لكم مثلا اكزامبل من واحد الشكل فعرفوا اي اكزامبل اخر غادي يتحط لكم غتعرفوا كيفاش تخدموا. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح وكنتمنىكم ان شاء الله انكم تدخلوا وتابوناو عندي باش اي فيديو جديد حطيته يطلع عندكم وتبارطاجيو مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا. وكنتمنى لكم التوفيق.